كتفيقي مع الصباح وكتدوزي نهار كامل كتجري من حاجة لحاجة، وفي الاخر كتحسي براسك ما درتي حتى حاجة لنفسك. الا كان كيجيك هاد الاحساس، هاد الفيديو غادي يبدل طريقه نهارك كامل. وكملي الفيديو، كاينه مفاجاة ليك. المراة اليوم كتحاول دير كل شيء في نفس الوقت، تكون ام مزيانه ومراة منظمة وخدامه وحتى مرتاحة، ولكن الحقيقة ماشي سهل. والمشكل ماشي فيك وماشي حيت ما كديريش مجهود، بالعكس راه كديري مجهود اكثر من اللازم، ولكن كاين واحد الخطا صغير كيخلي كل هاد التعب ما يبانش. كتحاولي ديري كل شيء في نهار واحد وكتنسي اهم حاجه، تنظمي طاقتك ماشي غير وقتك. غادي نعطيك طريقه بسيطة بزاف ولكن قادرة تبدل لك نهارك كامل. قسمي نهارك غير لثلاثة اجزاء. في الصباح ركزي غير على واحد حتى لثلاثة ديال المهام مهمين بزاف، ماشي لائحة طويلة كتخنقك. في النهار ديري خدمتك وواجباتك بلا ضغط انك تكوني كاملة ومثاليه في كل شيء. وفي الليل هذا اهم وقت، خليه ليك واخا غير 30 دقيقة بلا احساس بالذنب، حيت كاينين اخطاء بزاف ديال النساء كيديروهم بلا ما يحسوا. كيبغيو يديروا كل شيء في نهار واحد، كيقارنوا راسهم مع الاخرين وكيحسوا ان الراحة ضعف. ولكن الحقيقة الا ما ارتحتيش عمرك ما غادي تعطي افضل نسخه منك. دابا نجيو للاهم، باش نعاونك تطبقي هاد الطريقة بسهولة وجدت لك هديه مجانية كاملة، planners مصممين خصيصا للمراة المشغوله باش تنظمي نهارك خطوة بخطوه. فيهم daily planner بسيط كتحددي فيه غير المهام المهمه، و self care tracker باش ما تنسيش وقتك انتي. واجدين، ما عليك غير تحمليه مجانا من صندوق الوصف وبداي من اليوم. جربي غير هذا النظام وغادي تلاحظي حاجة مهمة، ماشي غير غادي تنجزي أكثر، غادي تحسي براسك أخف ومرتاحة. إلا عجبك هذا النوع ديال الفيديوهات، اشتراكك في القناة غادي يعاونك توصلي لنسخة مرتاحة ومنظمة منك. وكتبي لي في ال commentaire شنو أول حاجة غادي ديريها لراسك اليوم.